Lave-vaisselle ديال la marque Samsung كاينه موجوده، ها هي بال référence زوين، ال référence اللي احسن حاجة اللي كاينه دابا في السوق هي lave-vaisselle ديال سامسونج. الناس اللي كيسولوا تاع العبار ديالها فيها 84 سنتيم على 60 سنتيم، وال design ديالها راه inox blanc، grand écran ديالها اللي كتبان كت afficher لك les programmes كاملين. وما نساوش بان référence ديال سامسونج هذا فيها خمسة ديال les programmes وفيها demi-charge. اجي نشوفوا الداخل ديالها كيفاش داير. صراحة l'espace كبير، كنشوفوا الشباكي ديالها كيفاش دايرين، الشبكة الفوقانيه حتى هي، وفيها ميزة اخرى عاوتاني باش زوينة بان ممكن تهزها بحال هكا وكتعطيك عاوتاني كتكون عالية ب 5 سنتيم. ممكن دير شي حاجة هنا كبيره، هذه كتعطيك l'espace كبير بالفرفارات اللي فيها جوج لتحت والفوق. وما نساوش حتى بالنسبة les programmes ديالها، راه فيها programme ديال rapide المدة ديالو 60 دقيقة اللي كيعطي مازال كيغسل وكينشف المواعن، وهذا الشيء كامل. فيها programme اخر اللي كيعقم لك المواعن ويعقم lave-vaisselle حتى هي بنفسها اللي كتوصل 70 درجه ديال التعقيم في درجه ديال الحراره. وبالنسبة lave-vaisselle راه من الحجم العائلي 13 couverts، وما نساوش بان A plus. وشنو كتسناو مازال؟ مرحبا بالجميع، كنتسناو les commandes ديالكم.